طيب معانا تليفونات ناس يا جماعة ولا نغني زيزو بقى؟ طيب نغني زيزو لأنه على ما نحضر. يلا بينا. عايزاكم بقى تغنوا لنا بقى. من هنا بقى. استر يا رب. يلا. ولد صغير وكان اسمه زيزو، كان دايما بيحط صباعه في ودن صاحبته اللي ما كانتش مبسوطة. ما زيزو كان أصله فاكرها شطورة، مش قصده إنه يغزها. زيزو اتحور ومسكها من ايدها وقال لها يا سالي مفيش داعي تزعلي، وانا عايزك تلعبي في اللعبه الجديده اللي لسه في بلاستيكها. ما زيزو كان شكله كده عايز يتخلص من اللعبه اللي كسر ازازها. راح باصص لسالي وقام قافش في الاكره عشان يقفل عليهم الشباك. ما هو زيزو كان شكلها كده عايزة تتدفى من البرد وتبطل تكتاكة، مش عارفة ان زيزو ده ابني متولي لحمة وشوحها ولما كات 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 دي اغنية مؤدبة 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 كلها ايحاءات، بس ايحاءات.